هذه هي الطريقة اللي ولينا كنخدموا بها دابا ب 3D. اي حمام بغينا نبداوه، ولا اي كوزينه بغينا نبداوها، ولا اي ارضية بغينا نبداوها، كنديروا الشونتيوات هما الاولين، كنديروا الموديلات هما الاولين، نركبوهم باش يشوفوهم مالين الدار، نديروا ال plan. ماشي حتى تكمل الحمام وتبدا تقول لا كون درت هادي كون درت هادي. داكشي غديرو قبل ما تخسر السلعه، قبل ما تخسر البورسلين او السيراميك او الزليج، قبل ما تخسر الوقت. كتصاوب هذاك الشيء، كتخسر واحد شوية ديال الوقت في 3D باش تصاوب الموديلات، تصاوب الحمام كيفاش غيولي وبداك السيراميك اللي غيدار. وكما كتشوفوا هنا كانوا مالين الدار بغاو ديك الزواقه اللي كانت فايته اللي شفتوها ناعسه في الارض، كانوا بغاو يديروا نفس الطريقة، وانا اقترحت عليهم اقتراح اخر. بغينا نديروا ديك الزواقه في الوسط ونديروا هاد الزليج ديال 75 على 25 في اليمين وفي اليسار. كما كتشوفوا هنا هذيك الزواقه ركبناها في ال panneau واحد، هانتوما كما كتشوفوها كيفاش جات. وغندير ليها الاقتراح من عندي باش نديروا واحد les niches في الوسط كما كتشوفوها بالباج هنا. وكندير التجارب، يقدر ندير كرسي من هنا ولا نديرو في الوسط بحال ما كما كتشوفوا في الصورة. هاد الصورة غير هزيتها باش نزيدها لهاد الفيديو هذا كما كتشوفوا في هاد الفيديو. وكما كتشوفوا في هاد الصورة عاوتاني ديال الكرسي بالابيض، يعني هذا هو النتيجة اللي وصلنا ليها في الاخر. كما كتشوفوا في هاد الصورة درنا الكرسي معلق وال caniveau جاي تحت منه، درنا واحد العتيبه في الوسط باش ت séparer بين cabinet douche وبين toilette و meuble. وملي بغاو يديروا الجاج ي séparer و، يعني راه غيلقاو فين غيحطوا داك ال séparation اللي غيديروا. والحمد لله في الاخر وصلنا للنتيجة اللي هي عجبات مالين الدار الصراحة واقتنعوا بها. وهذه هي الخدمة اللي ولات دابا، قبل ما تخسر فلوسك، قبل ما تخسر سلعتك، يعني خاصك ت planer قبل حتى تشوف النتيجة كيفاش تولي.